يسلمكم، شلون احوالكم؟ الحمد، صلى على محمد وآل محمد. الله يسلمكم، اللهم صل على محمد وآل محمد. استفسار، انت تسمحون لنا. سمعت شيخ؟ الو، حياك الله. سمعت شيخ، هل امر النبي العترة بتبليغ الدين بواسطة ام مباشر؟ اللهم صل على محمد وآل محمد. لا حبيبي، شو تريدون انتم؟ انت حضرتك، انا بسألك هل النبي. حياك الله، انا صديقك على الفيس، وحضرتك كاتب النجفي للتأليف، يعني حضرتك مؤلف وموثق لدي حوزة النجف. فانا بسألك هل النبي امر الامة، نعم، هل النبي امر الائمة بتبليغ الدين بواسطة ام مباشر؟ لا حبيبي، مشتبه اشتباه عندك. طيب حياك الله. ان شاء الله هيروح عند هكشف وهيروح الاشتباه. هل النبي صلى الله عليه وسلم امر الائمة بتبليغ الدين بواسطة ام مباشر؟ مشتبه حبيبي.